الخير من ساحة اعتصام النجف، الساعة 12:30 صباحا. راح نطب على كل الخيم ونشوفهم ملوا لو لا من بعد الناصية والكوت ان شاء الله، ونشوف يا الشباب. شبابنا مليتوا؟ والله غير مستمرين. يا مليتوا؟ غير مستمرين. شبابنا مليتوا؟ ابو الشباب مليت؟ لا ما ملينا للابد. يا ابو شبابنا مليتوا؟ لا ما ملينا. المطر الجو حلو ومرتب. شبابنا مليتوا؟ ما ملينا وساحنا، ما ملينا وساحنا، ما ملينا وساحنا. يابا شبابنا مليتوا؟ ما ملينا ولا راح نميل، ما ملينا. التارو موجود والوطن موجود ولفات اكو طاولي اكو كل شيء اكو، عمرينا موجود. حياك الله. يابا شبابنا مليتوا؟ لا مستحيل. يابا شبابنا مليتوا؟ لا. والتصوير من ساحة الاسم كرامة. شبابنا مليتوا؟ ما ملينا وباقين. مفرزة الطبية مليتوا؟ مستمرين والاخر نفس ان شاء الله. يابا شبابنا مليتوا؟ ما ملينا.